السلام عليكم، الله يسعد صباحكم كل خير، الله يحييكم، وش حالكم طيبين؟ ودعناكم الله يا اهل الجنوب وموجهين للرياض، والله يستر علينا وعليكم ويحفظكم ان شاء الله واكرمكم الله. السلام عليكم، الله يصبحكم بالخير، الله يحييكم، وش حالكم طيبين؟ اول شيء الحمد لله على سلامتنا، وصلنا مزحمية. ثاني شيء حبيت اقول الله يبيض وجه جميع من عزم ومن عزم اكرم، وجعلني والله فداكم الشيوخ. وصراحة ما ادري شو اقول، لكن بيض الله وجهكم على كل حال. كل ما وقفنا مكان اعزم، ومن عزم اكرم لعزمتكم، واقفين على كل حال، وجعلنا والله ما نفقد الطيب والغالي اللي مدركم وشرواكم. ثاني شيء وصلت البيت بروح ابث وكذا، مشينا بغير جو والله. طبعا شو نسوي؟